السلام. نتمنى انكم تكونوا لاباس بخير، كلشي مزيان. الناس مزيان. البارح قبل من الناس قلت كوم كوا غادي نفيق بكري ربي مع 6 ديال الصباح، غادي نوض نحفظ لحقاش عندي واحد الموديول اللي فريمون فيه بزاف ديال الحفاظه. غادي يكون عندي ليكزامان ان شاء الله الى كتاب لو لاندي. هو سني با موديول ولكن سي ان اليمون. المهم سي ان اليمون ديال لي ماتيريو، كيف ما كنقولوا التاريخ والجغرافيا ديال لي ماتيريو. سي لي ميثود ديلابوراسيون، دونك فيه بزاف ديال الحفاظه. قلت غادي نوض الصباح غادي نحفظ، ولكن والله العظيم ما بديت نحفظ. عرفتي مع هاد البرد ديال ديسمبر ماشي كيبان ليك انك تنوض الصباح تحفظ جريمه في حقك. كتقول هادشي كاين، نقدر نحفظو مع 10، نقدر نحفظو مع 11. دونك فريمون سيتي ديفيسيل بور موا، je n'ai pas pu. Donc دابا سي 10h30. يلا غادي نبدا الحفاظه. قول سي 11h، من 10h30 سي 11h، سي 11h30. يلا نبدا الحفاظه. دونك شوي très en retard، ماشي juste un peu en retard mais très en retard. même كان عندي واحد الحاجه خصني نديرها اليوم، خصني نمشي نقضيها اليوم ما قديتش. دونك je suis vraiment معطله بزاف. Je pense la dernière vidéo اللي حطيت c'était une vidéo اللي كانت في سبتمبر. المهم سبتمبر ديسمبر بجوج كيساليو بطخ. سبتمبر ديسمبر بخ. كانت في سبتمبر concernant les préparations des examens pour les S2. الحمد لله c'était bien. عانيت لحقاش انا اللي درتها راسي، خليت البريباراسيون حتى 15 jours avant les examens. Donc c'était dur pour moi انني نوجد programme ديال 6 mois dans 15 jours. ou même واحد لو رابور يا ريت كانوا جيست لو موديول même les rapports. و يعني النصيحه ولا الكونساي اللي غادي نقدر نعطيكم كاع كاملين، المهم كاع لي زيتيديون، لحقاش on est toujours des étudiants là، on est encore des étudiants je pense. ما تبقاوش تاجلوا لي زيكزام، ما تبقاوش تاجلوا لي زيكزام، لحقاش داكشي اللي كنا غادي نديروه في لا فان جويي هو نفسه كنا غادي نديروه في لو 1 سبتمبر. هذاك اوت تعدينا عليه، اوت بنادم كيرتاح فيه، يعني واحد الموا ديال واحد الراحه، ديال اننا ناخذ واحد النفس عميق باش نبداو العام الجديد مزيان. حنا في داك الموا خدينا واحد 15 جور ديال الراحه والنعاس. بقات لينا 15 جور جو بونس لا ماجوريتي ديال اللي قراو معايا في الماستر سوف كيلكو ليمون اللي تبارك الله ايزيتي ا جور وداكشي. المهم انا شوي با ا جور، ميم دابا اون اس 3 et je suis pas à jour. Also, j'ai beaucoup de choses à faire. J'ai la merde du merde. Même le module d'élaboration, le premier, avant le premier, je pense, le 29 ولا شي حاجه بحال هكا، قال لنا البروف راه لو 13 غيكون عندنا اكزام. وحنا معاش فاش كنا في الكور كان كيبان لينا داك الموديول جيست بلا بلا، ولكن فاش بدينا كنراجعوا في الموديول لقينا بانه كامل حفاظه 5 شابيتر، وكل شابيتر فيها 22 حتى 25 ديابو ابروندر. ارسو التاريخ والجغرافيا ديال لي ماتيريو، لي ميثود ديلابوراسيون، لي ماتيريو كيف دايرين. المهم لا مير دو مير تو حالتي. لهذا الكونساي اللي غادي نعطيه شاك ايتيديون لشاك جروب، الله يعطيكم الصحه، ما تبقاوش تاجلوا لي زيكزام، ما تبقاوش تاجلوا لي زيكزام. هذه هي النصيحه اللي نعطيكم. المهم vous êtes avec moi durant ma journée. j'espère ان هاد لا فيديو تعجبكم، و ما تنسوش ديروا جيم و تبارطاجيو لا فيديو avec les personnes qui sont intéressées. إذا كانت كتبان لكم انتريسون اي بريباراسيون بور دي زيكزامان، ان بو دو موتيفاسيون اللي اصلا كنحتاجها. المهم لا موتيفاسيون ديالش على شاكوك، حقاش شحال هادي ما مشفتها. البارح كينوض فيا الشيب شربت. كيف ما كتشوفوا غادي تشوفوا الدار عندي مظلمه. انا شوي اون بيرسون اللي كوم ديريج اللي فاش كنبغي نحفظ
خاص الشعاع ديال الضوء ما خاصوش يدخل باسكو il me perturbe. كنحس براسي جو ديكونسونطري وانا جو بو با نكون ديكونسونطري في الحفاظه. وميم هاد البوله هادي اللي شاعله غادي نطفيها وغادي نشعل واحد الضو صغير اللي نقدر نحفظ فيه بور مو كونسونطري ان بو. وخاص ضروري لي فونيتر يكونوا مسدودين. في مره ما كنقدرش على الصداع ديال الزنقه ميم فاش كنكون كنحفظ ولا كنكون كنبريباري ميم الصداع ديال لا تيلي لا ميوزيك je ne peux pas, ça me déconcentre donc مريضة عقليا. المهم هذه 4 واحد جوج ثلاثة apprendre par mon PC. واخا صراحه انايا درت هاد ليفور كامل باش ما نحفظش من البيسي ولكن البيسي وي مبروك خديت بيسي جديد. وي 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 عرفتو هاد البيسي فريمون عزيز عليا بزاف. عنده قصة غادي تيشارجا. النصيحة رقم 2 اللي نقدر نعطيكم هو بانكم متبقاوش تخليو البيسي ديالكم شاعل فاش تخرجوا لحقاش فريمون كتلقاو في الباتري كيف ما كندير انا دابا. انا كنعطي دابا الباتري نطلق والله يهدينا.这一次我真的睡着了。
这一次我真的睡着了。这一次我真的睡着了。